بلوه، هذا بلوه مو ولد، بلوه. يومين ثلاثة الله يبين عليه. شو لا شغل لا عمل ومشاكله معرة علي. يا الله بين وين كنت بويا؟ وين جماعتي؟ شغل عمل، شعد باقي بالبيت مقابلك وتحكي علي؟ صار لك يومين ما تبين، لا شغل لا عمل، عملها تجيب لي مصيبة تيجي بيتي. بويا هذا انا وقاعد من الشغل، شغل ماكو، عماله ما اقدر اشتغل، شو تريد تسوي سوي؟ انا غلام ابوي، هاي تربيتي. انا غلام ابوي، ولك اوقف، جبت لي السحبه. على الكب. دخل يمكن. ادخل ادخل عمو، ادخل ادخل. سلامات عمي، سلامات. لا، دايماً لا، دخيل، شكو، دايماً دخيل، دخيل، شكو، شكو. دخيل. ابوي يركض مدفور، تعال اسحب من السحب. احنا جيران. عمي جايب لي السحبه، جايب لي السحبه. اعطيني مجال وما يكون خاطرك الا طيب، توكل على الله، روح لبيتك وانا جاي وراك، ما لك شغل سهل. ايش قل لي شنو سالفتك علاوي؟ عمي لا شغل لا عمل، الفلوس يجيبهن ويضمهن، اقول له ابوي اشتري سيارة اشتغل بيها، ما يشتري. علاوي صلى على نبيك، اكو واحد يسوي ابوه هيجي؟ ولو ابوك يشتعل القلب من دون القدامى، هسه ذولاك اخوتك كل من عازل ببيت وظل وحده، هو شنو الغاية من يمها من يمك؟ ما تقول لي شنو الغاية؟ انت شو تسوي؟ ابوك هذا ما تراوي العين الحمراء ترى ما يجي وياك بطريق عدل، ظل عاكسه ووقف قباله ولا تعطيه كل مجال. صار لي يومين بايت يم جماعتي، تدري حسن لو ما تدري، خلي يبيع البيت ويعطيني حصتي. اسهل من يمها ما يكون، راح اروح له واطبخها وياه واشتري من يمه البيت، عرفت لو لا؟ ولازم تضمن حقك، وين تروح بعد؟ ما تقول لي باكر عقبه هو يودع، فعلى هاي السالفة راح اسدت لك اياه واخذ راحتك. ابويا صفاء خلي علاوي يمك، رايح وراجع. خل اشتغلهم بهذا البيت واشتغلهم لوي واخذ منهم بتراب والفلوس، هم يتعاركون يتعاركون. وعلي والله يا حسن ابني تعباني وانا اعتذر منه. وقتك ابو علي، احنا جوارين واهل ومصلحتك الله شاهد انا كيف لك بالزينه. اخويا هذا ابنك تعبان وخاف يجيب لك سهبه وتبيع بيتك وتروح تعطيه مفصول، انت شلك بهالدوخه هاي؟ خلي راسك بارد، بيع البيت احسن. يعني الشراي يا حسن هو بيع البيت وخلص من علاوي وطلايب علاوي. موجود الشراي، وين تلقى مثلي؟ شو تقول؟ تبيع لي اياه وانا جارك واخوك واكفيك هالمشاكل هاي كلها، تعرف ليش؟ حتى راسك يرتاح. بياتك ذولاك الله ساترهم، بس علاوي شالع قلبه. عم بايع لك وشايف كل الخير. وانا مشتري، راح اجيب لك فلوس وتوكل على الله، في مال الله. موفقين. بس انا اعطيت كلمة للرجال ولازم التزم بيها، بس انا شو اسوي؟ لازم احوشها عليهم، اخلي ابنه يتلاقى وياه، ايه حتى البيت اخذه بكسران، هيك سعره غالي. اشتغلها حلوة. السلام عليكم عم علاوي. سويت حسن خوي. عم حاكيته، هسه كنت يمه، ابوك راح يبيع البيت، بس من يبيع البيت اخوتك العازلين ومستجنين ببيوتهم هم راح يعطيهم حصص، وانت يعتبرك حالك من حالهم، انت تقبل بيها هاي؟ شلون؟ غير اليوم البيت اطيح على راسه رايح له.